نداء عاجل للمغاربة، ردوا بالكم وما تخليوش ولادكم وعائلتكم يتفرجوا في هذا المسلسل في رمضان. المسلسل اللي تخيل معايا كلشي كيقول باللي مشارك فيه مثلي مغربي، يعني الاخوان متحول. وراكم عارفين الاخوان شنو كنقصد. واش هاد الشيء بصح؟ واش هاد الشيء غيتفرجوا فيه الناس في رمضان؟ الله اعلم. فكيف اي رمضان ضروري يخرجوا بمسلسل مثير للجدل، او بالاحرى مسلسلات هما. والمشكلة من هاد الشيء كامل راه كيتفرجوا في هاد الشيء عائلات، وهاد الشيء ولا عادي. الناس كتفرج الاخوان فيه في رمضان وكيجيب ارقام خيالية في المشاهده. سؤال الاخوان، واش هاد الشيء عادي؟ واش نتوما عاجبكم الحال؟ واش كل عام نفس الشيء كيتعاود؟ وغير بيناتنا، واش رمضان ديال هاد الشيء؟ وبالرجوله.